You have to enable camera and microphone settings. Oh, okay. انا ما عنديش داك الشيء مصايب، donc المره الاولى enableت الكاميرا، second time enableت الميكروفون، ولكن every time خص تخرج ودير هادشي ما فهمتيني، انا ماشي زعما، المهم تشوفني انا، شوف راه يلاه جيت من la salle فيا النعاس. ولكن لا عاين، خليني نطلب منك السماحه لاني حكيت عليك من قبل، اسمح لي. حنا خوت، حنا خوت. عرفتي اخاي سفيان علاش طلعت معاك؟ بعدا عين بلاتي، راك كتبتي لي واحد الزعر، يلاه بديت كنهضر معاه ب l'anglais، صحابني هو اللي طلع كيهضر بالدارجه. ما عرفتش واش شفتيني ولا لا. طلع معايا واحد الميريكاني كيشبه لك، اقسم لك بالله، وبدا كيهضر معايا وصحابني شي مغربي مطلع، ساعه طلع ميريكاني الصاط. لا، انا مغربي، انا مغربي ولد سلا. مرحبا بك اخي سلاوي، بعدا نتعرفوا عليك وعاد عاود ليا، قول لي شحال انت في ميريكان؟ انا في ميريكان دابا تقريبا جيت 2001، donc 24 عام ولا شي حاجه ولا 25 عام. تبارك الله، يعني داكشي علاش l'anglais تبارك الله نقيه. وشنو l'anglais زوينه. جيتي قرعه ولا زواج؟ لا، انا جيت étudiant ومشيت لبoston وجلست واحد باش نقول لك واحد 3 شهور ولا 4 شهور، وجاتني القضيه غاليه ومشيت لواحد الولايه اخرى. انايا علاش طلعت معاك انا؟ انت تتفكرني بزاف فاش كنت ف l'âge ديالك، تتفكرني بواحد الطريقه زعما تنقول هذا راه هو انا. كنت من ناحيه من ناحيه ال motivation كنت motivé بزاف. باغي كطير انت، كنتي بحالي وقيلا، كطير، كدير la salle، دير هادي، تقاد هادي، تصلح هادي، تسافر كذا، ما كتخلي حتى قنزنجه، بحالي وقيلا. حنا واحد النوع ديال البشر اللي هو انت يمكن تكتشفها تكبر شويه، تكتشف راسك عندنا واحد النوع ديال ADHD. غير هي هذه ديال ADHD تنديروها بزاف في الخدمه. انايا دابا مثلا تنخدم دائما، بزاف الناس يقولوا لي واه تخدم بزاف هذه، ولكن انا ما تنقدرش نجلس، ماشي. هذا الشيء اللي توقع لي، انا ما نقدرش نجلس، انا ما ندير والو. واخا كاع تجلس غتبقى دير شي حوايج في الدار، اما تصايب شي حوايج في الدار، انت تتصايب كراج، تغسل الطوموبيله، وتا تسالي خدمتك كامله، تمشي عند مراتك تقول لها خليني نمشي نغسل لك طوموبيلتك، تقول لك يريح. والله الا هو هذا ما فهمتيني، ديما كندير شي حاجه. هذا مشكل هذا الساط واقيلا، لا؟ لا، ماشي مشكل، غير هو هذاك واحد النوع ديال attention deficit، وكيفاش تنتعاملوا معاه حنا، في عاد ما تاكل الدواء باش تجلس صافي، تتشغل راسك، دائما مشغول. تبارك الله، لا لا، معلم معلم، مزيان والله، وتبارك الله دابا 25 عام، دابا تقول 25 عام وانت دابا في امريكا. 25 سنه وانا في امريكا انا. واو، عرفتي راه عندي بزاف ديال الاسئله اخي امين، عرفتي انا نسولك، شوف. سولني يا سفيان. نسولك تقول لي اخويا عيقتي، عرفتي؟ ماشي مشكل، شوف الا عرفتي عليا امنا تعرفني، تعرف لي شي حوايج، يمكن نقدر نعاون حتى الناس ديالك في هذا ال live، ونقدر نعاونك حتى انت. وانايا شوف تا تعرفني وتعرفني شكون انا وشنو تندير وهاد les choses. غتفاجئني انا. سولني انت تعيا، ومن بعد الا بغيتي تعيط ليا en privé، انايا غن offer لك free coaching ليك انت الا قبلتي. انا normalement تندير coaching، الا قبلتي free coaching نقدر نعاونك شي حوايج، لان تنشوف راسي فيك، فهمتيني؟ واحد شنو نقول لك، واحد 10 سنين ولا 15 عام كنت فين كنتي نتايا. الله يحفظك. الاخوان، نقول لكم واحد الحاجه، والله الا شوف، انا طلعت بزاف ديال الدراري في ميريكان، ولكن شي مرات كيطلع معايا شي واحد غير من هذيك 10 الثواني الاخرى كنحكم تنقول هذا الدريري هذا ولا هذا السيد هذا غيفيدنا بزاف. وهذا ال live مع الدريري هذا بغيتكم تركزوا مزيان وحلوا عينيكم. بجوج حوايج اثاروني بزاف: الطريقه كيفاش كيدوي الانجليزيه، والطريقه كيفاش كيهضر، وحتى الطريقه كيفاش شاد الكاميرا. هذا كيعني ان هذا السيد راسو عامر كثار من شي ديال شحال. انا جيت على 18 ولا 19 عام، المهم شديت الباك، وانا كنت نقرا مزيان في المغرب، ومني و l'époque ديالي ملي كنت نقرا في المغرب، انايا ملي شديت الباك صيفط بزاف د المدارس وما قبلونيش المدارس. et pourtant كنت نقرا مزيان وجبت الباك بواحد المعدل مزيان. à l'époque في الباك ديالي كنت جبت شي 14 ونص، 14 ونص à l'époque كنت تدخل لك ال médecine، تدخل لك بزاف البلايص، وما عيطوش ليا بزاف ديال المدارس. وفهمتيني بحال قلتي جاتني واحد الصدمه، صافي خزيت، لان عارفوا à l'époque كانت بنادم تيقول لك راه تيبيعوا البلايص وهذه وخصك coup de piston وهذه وهذه، وانا كنت ولد الشعب، فهمتيني، ولد فهمتيني واحد العائله متوسطه. وواحد صاحبي كان déjà جا لهنا الميريكان، وكان صديق ديالي زعما مقرب بزاف، وهو اللي دار لي الفكرة انني نجي الميريكان، فهمتيني؟ ودرت ال I-20 ديالي في واحد l'université وكذا، والوالد ديالي تكلف وتسلف ودبر يعني على داك جيتي من ال compte. عائلة جد عاديه، ياك؟ اه، متوسطه. الوالد ديالي عادي، فهمتيني؟ ديك اللعبة ديال الوالد ديالك تيشد 4000 درهم في الشهر، وعنده ستة ديال الدراري معيشهم، راك عارف المعيشة كي دايره. صافي، المهم ما عندناش وما خصناش، وصافي جيت étudiant، عطاوني الفيزا ودرت دبرت على شوية ديال الفلوس في ال compte كذا، والوالد عطاني واحد البركة وجيت، صافي. ولكن ديك اللعبة ديال الوالد ديالك عطاك ديك البركه، قال لك: شوف ولدي، راه هادشي اللي عندي، راه ماشي زعما يعني كون راجل. ما تعاودش تعيط على الفلوس، فهمتيني؟ صافي، معاك معلم. وجيت مشيت لبoston. انا المهم اللايفات جداد، نقدر نقول لك فين كاين انا دابا، ما نقدرش نقول لك حقيقه. قول لي حيت الولايه. و تتفهم من بعد، انا تتفهم من بعد. سير. علاش. المهم، وفي الاخر جيت لواحد الولاية اخرى غير باش نقرا، لان كانت رخيصة بزاف، وبقيت فيها ودخلت قريت، خدمت مع واحد الشركة كبيرة ديال ال IT، خدمت معاهم 14 عام. المهم درت ال bachelor's degree، ال master's degree في ال IT، خدمت معاهم 14 عام وطلعت معاهم مزيان، وكانت عندي زعما responsibilities ديال، فهمتيني، managing people worldwide. كان عندي direct reports في فرنسا، في الهند، في بزاف ديال البلايص، في بنما، في البرازيل. واخا هكاك خرجت من عندهم ودرت شي حاجة ديالي. هادشي اللي تدوي عليه، ياك؟ تماما. خليت carrière زوينة اللي زعما نقدر نطلع معاها وهذه، وكنت مشيت حتى في كازا، كان عندهم واحد اللعيبة في كازا تما، كانوا عندي حتى شي ناس خدامين عندي في كازا، وخرجت ودرت شي حوايج ديالي. فين مشيت؟ اين مجال مشيت؟ المجال العقار. اه، real estate، okay. ال real estate. دابا انت هادشي اللي تدير تنفهم فيه كله، تنفهم في ال HVAC، في l'électricité، في ال plumbing، framing، في كل شيء تنفهم به، بحكم انا في هذا المجال ديال ال real estate. ولكن بديت as self employed كما انت self employed، انك انت هي خدام راسك، ما عندكش ال boss ديالك. ودزت من self employed ل business owner، انني كنت تنكتب ال business ديالي لان انا الناس خدامين عندي. يمكن انت دابا في step ديال ال business owner، ومن بعدها دزت ال investor. دابا انا I'm an investor في ال real estate. يعني بديتي يعني الاخوان، بالنسبة اللي ما فهموش، هو انه دخل في المجال العقار وبدا كي يبيع ويشري في الديور للناس، يعني هو كيتكلف. انا حقيقة ما تنبيعش نشري الديور. انا بديت تنشري الديور، تنصلحهم واما تنكريهم واما تنبيعهم، تندير flips في الديور. وشوية عاوتاني وليت تنشري الديور وتنكريهم، وبقيت في هذاك المجال ديال الشري وكريت تقريبا شي 5 سنين. زعما درت ال montant ديال الديور كبير بزاف، كثير بزاف ديال زعما الديور اللي شريت وكريت. وهادشي كامل بديتي غير من real estate، يعني فاش بديتي كدير غير العقار؟ انا بديت بدار وحده. الدار اللي بديت فيها راه مازال عندي، فهمتيني؟ بديت بدار وحده وبديت غير ب credit cards. زعما شريتها مثلا عقل ب 64000 دولار، وجمعت، كانت عندي 6000 دولار اللي هي 10% اللي حطيتها down وصلحتها بال credit cards. كنت نمشي نخدم في الخدمة ديالي، ملي تنخرج مع ديك الخمسة تنمشي نخدم بديك الدار، تنصبغها بيدي، تندير لها كلشي بيدي. ما كنتش نعرف والو، تعلمت مثلا change receptacle plugs، اليوتيوب وهذه، وتسول هذه ولا switches ولا ال plate ولا ال paint ولا تصبغ ولا هذه كلشي. اول حاجة خص تعرفها، يمكن اي انسان يدير اي حاجه، المرة الاولى غديرها غادي يضربك شوية ديال الضوء، المرة الثانية غديرها غتجيب ال wrong part وخصك ترجع عاوتاني تمشي للبلاصه تجيب ال matériel الخايب. المرة الثالثه، المرة الخامسة غتولي expert. غير خصك تحط الوقت فيها باش ديرها. المهم البديه vraiment à zéro، من تحت ال zéro، من تحت ال zéro البديه. وبقيت طالع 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 ودخلت في ال commercial buildings، وليت نشري warehouses. دابا الاختصاص ديالي هو apartment buildings، 100 units and up، وتنشري في ثلاثة ديال كتبني دابا العمارات؟ ما تنبنيهمش، نشريهم déjà مبنيين. et pourtant نقدر نبني عمارة دابا. يعني دارت new construction. كتشري عمارة كامله؟ les appartements ديال 100 units and up، خصهم يكونوا فيهم 100 appartement الفوق. هذا هو الاختصاص ديالي. ولكن واش انت 120، ولا كاينين معاك واحد ال groupe؟ لا، انا ما كاين حتى شي groupe لا والو، واش فهمتيني؟ دابا انت هادشي كله ممكن. ديال العمارات، واو. واش فهمتيني يا سفيان؟ ولكن الواحد خصو دائما يشوف، لان different step levels require different، كما تيقول لك، mindsets. خصك تكون انت كانسان. وقابل انك تبدل. عمرك شي واحد راسو قاصح تيقول لك هذا راسو قاصح، الا كنتي راسك قاصح ما غاتنفعش في ال business. خصك يكون open minded وتتخلي راسك تبدل، لان كل étape تطلع ليها ولا باغي تطلع ليها خصك تحول كانسان. كيفاش تفكر، كيفاش تشوف les opportunités، كيفاش تتعامل مع بنادم، كيفاش هذه. لان ملي غتبدا في الاول مثلا غتدخل غتعامل مع هذاك البنكه، مثلا البنكه غتعامل مع مثلا مع ذاك junior loan officer اللي يلاه بدا. ولكن تدخل لواحد المستوى غادي تتعامل مع ال président ديال البنكه ولا ال regional president ديال البنكه. دابا يعني حيتاش المبالغ ولاو كبار، وليتي كتلعب كبير دابا. كلشي ولا كبير. هذوك المستويات بجوج راه انت كانسان راه خصك تبدل باش تولي تتعرف كيفاش تلعب في المستويات الكبار. واخيرا طلع معايا واحد في ال live فايتني شوية بشي حاجات، دابا خاصني نسمع. دابا انا دابا غنكون بحال المشاهدين، دابا انا خاصني نستافد، لانه دابا طلع واحد السيد اللي بان لي فاتني، يعني خاصني نسمع دابا عاد غادي نسمع مزيان. غير نقول لكم الاخوان، هذا السؤال دائما تيجيني، تيقول الناس يسولوا واش عندك real estate license. انا I'm not licensed. انا عندي بنادم خدام عندي اللي licensed، ولكن انا ما تنبيعش نشري للناس.